بأحد الأيام وبينما يسوع كان عم يتجول بين القرى بيخبر هيدا المثل. قام مزارع تيزرع وهو عم بكب الحب بيوقع البعض منه على جنب الطريق والبعض الآخر على أرض صخرية والبعض بالشوك، ولكن الحبوب اللي وقعت بأرض طيبة نميت وكبرت وأعطت ثمار كتير. بنيسان 1820 اجوا مرسلين على لبنان، وفينا نعتبر انهم اول من حضر لتأسيس جمعية الكتاب المقدس بهالمنطقة من العالم. ومن هيداك الوقت زرعت الجمعية بهالشرق بهالأرض الطيبة تتنمى وتكبر وتعطي ثمر كتير. لاحظوا المرسلين بس وصلوا حاجة المنطقة العربية لترجمة جديدة للكتاب المقدس، وأول من بدأ هيدي الخطوة كان المرسل بليني فيسك اللي طلب من كاهن أرثوذكسي اسمه عيسى بطرس يترجم العهد الجديد من اليونانية اللغة الأصلية للإنجيل للعربي. رحبت الجمعية ببريطانيا بهالخطبة وعرضت طبعه بمطبعة مالطا. بسنة 1834 بتنقل الإرسالية مطبعة مالطا لبيروت بفضل أمريكي اسمه إيلاي سميث، أتقن اللغة العربية على إيد المعلم بطرس البستاني. أرسل سميث نداء بيدعي فيه للعمل على ترجمة جديدة للكتاب المقدس. توفى سميث بعام 1857 قبل ما الترجمة تشوف النور، وسلم الشعلة لكورنيليوس فان دايك لأكمل هالعمل حتى إنجازه بسنة 1864. كان هم الجمعية خدمة كل الكنايس من خلال توصيل كلمة الله باللغة العربية. مهمة الجمعية ما كانت سهلة، خاصة بهالفترة من التاريخ لما لبنان كان عم يشهد اضطرابات وتشنجات داخلية وخارجية. واكبت الجمعية لبنان بكل هالمراحل اللي مرق فيها، الحلوة منها والمرة. تألمت مع شعبه خاصة عند اندلاع الحرب العالمية الأولى عام 1914 والمجاعة اللي أنهكت ولاده بال1915، وفرحت بقيامته يوم إعلان دولة لبنان الكبير عام 1920. بهيدا الوقت من التاريخ كانت الجمعية بعد تحت رعاية وإدارة المرسلين الأجانب. سنة 1932 بيتم تعيين فؤاد عقاد كأول أمين عام لجمعية الكتاب المقدس بالمشرق، وكان أول لبناني بيستلم القيادة بعد أكثر من 112 سنة على تأسيسها، لأنه كانت خطة المرسلين أنه يكون لبنان نقطة انطلاق لخدمة كل المشرق. بعد 3 سنين على تعيين الأمين العام تم تأسيس مكاتب وصالة عرض للجمعية بوسط العاصمة بيروت، تحديداً بساحة النجمة. هالمكان اللي بعده لليوم عم بيشهد على عمل الرب من خلال المكتبة اللي مر عليها مأساة لا تحصى ولا تعد، خاصة بعد اندلاع الحرب بال1975 ومؤخراً انفجار بيروت. وبعام 1950 أي بعد 7 سنوات لنيل لبنان استقلاله، وتحديداً بعهد الرئيس بشارة الخوري، تم تسجيل الجمعية بشكل رسمي بالدوائر اللبنانية، وبيتأسس المجلس الاستشاري لجمعية الكتاب المقدس بسوريا ولبنان. وبعد 4 سنوات من تاريخ التسجيل بتحتفل الجمعية عالمياً بعيد 150 بحضور فخامة الرئيس الجمهورية كميل شمعون. ولأنه الكتاب المقدس هو للكل، عام 1962 بتتشكل لجنة بتضم أفراد من الكنيسة الكاثوليكية والإنجيلية والأرثوذكسية للعمل على ترجمة عربية جديدة للكتاب المقدس، انعرفت بعدين بالترجمة العربية المشتركة. ولأنه هالبناء كان مؤسس على صخر، أي على كلمة الله، كان جاهز ليواجه عواصف هالحرب اللي ضربت أبناء هالوطن واستمرت حتى 1990. والجمعية كان لها حصة من الدمار والخراب، فتم نقل مكاتبها ومستودعاتها 4 مرات خلال هالفترة المشؤومة من تاريخ لبنان. ولأنه روح الله بيدعينا لنكون واحد، ولأنه كلمته بتجمعنا، تبنى اتحاد جمعيات الكتاب المقدس الهوية المسكونية بعام 1980، وهالخطوة نحو الوحدة بتتوج عام 1993 بالترجمة العربية المشتركة اللي بدأ العمل فيها منذ عام 1962. وهيك بتوصل الجمعية لسنة 2000، ومع بداية الألفية الثالثة بيتم بناء مبنى جديد بمنطقة سد البوشرية، هدفه خدمة الكلمة والكنيسة بجميع الوسائل المتاحة.